دونك هنعاودو داكشي اللي كنا قلنا. دونك قلنا لو كوندكتور اوميك هو واحد لا كومبوزونت الكتريك اللي كتكون عندنا في لي سيركوي الكتريك. قلنا بان هاد لو كوندكتور اوميك بغينا نشوفو الدور ديالو. باش نعرفو الدور ديالو كنشدو واحد لو سيركوي الكتريك سامبل composé d'une pile, une lampe et un appareil, l'ampèremètre, pour mesurer l'intensité du courant électrique qui circule dans le circuit. Donc, في الحالة الأولى قبل ما ندير الكوندكتور اوميك غادي نتلقاو l'intensité indiquée par l'ampèremètre par exemple هي 0,8 ampères. كنجيو من بعد كنجي je vais introduire واحد لو كوندكتور اوميك اللي غنشوفو من بعد ديما كنديرو ريكتانغل ولا كنديرو في وسط منه المهم ملي كندخلو هاد لو كوندكتور اوميك في لو سيركوي الكتريك اش كيوقع لانتونسيتي دو كورون كتنقص ليا. Donc on dit que le conducteur ohmique fait diminuer l'intensité du courant électrique. On dit que le conducteur ohmique s'oppose au passage du courant électrique ou bien résiste au passage du courant électrique. D'accord? Donc, donc, qu'est-ce qu'on conclut? On conclut que les conducteurs ohmiques qui ont le symbole normalisé se caractérisent par une résistance R. Cette résistance R, elle résiste au passage du courant électrique. C'est une grandeur physique mesurable. Les internationales ou les légales ديالها اللي كرمزوا لها بأوميغا واللي كتسمى اوم. داكوغ. وبان هاد لا ريزيستانس R on peut la mesurer à l'aide d'un appareil اللي هو ohmmètre. هادشي كنتو قريتوه في بروميير اني كوليج. عندنا اما لومتر او لا عندكم ديك العلاقه الاد دو كود دي كولور. شنو هو لو كود ديال لي كولور؟ راكم كنتو كتعرفوه. ne mangez rien ou je vais boucler votre grand bec. دونك مثلا on fait un petit rappel بالنسبه للكود دي كولور. مثلا عطيناكم دونك هي الكوندكتور اوميك كتكون عنده واحد لا فورم سيلندريك بحال هكا. دونك اش كيكونوا فيه حلقات دي زانو. هاد لي زانو كيكونوا كولوري. مثلا خليه فيولي باغ اكزومبل. عندكم سوبوزون عندنا لو جون وعندنا وحده باغ اكزومبل فيها لو روج. جو ني با لو روج لا. دونك مثلا هذا سي لو روج. جو سوبوزي بان لو روج. داكوغ. دونك هنا كيكون عندنا واحد لانو رابع كيكون كحاز شويه كيكون ديال لانس. دونك بالنسبه لينا اش كنجيو دابا كنديرو كنجي باش نتلاقى لا فالور approximative ديال هاد لا ريزيستانس. جي دي كون utilise لو كود ديال لي كولور. شنو هو لو كود ديال لي كولور؟ كل رقم كل لون عنده واحد الرقم معين ديالو. كنا هنا جو في فيغ ان بتي رابيل بالنسبه لديك لا فراز. دونك نو مونجي اللي كنا قلنا بروميير اني نو مونجي ريان او جو في بوكلي ولا بريزي بحال بريزي votre grand bec. هاتي عندها نقدروا نتلاقاو جمل اخرين. انا اللي كتهمنا دابا ماشي لا فراز وانما لو ديبي دو شاك مو من لا فراز. عندنا هادي ان يعني عندي لا كولور نوار. ام كتعني عندي لا كولور مارون. ار كتعني لو روج. او orange. G jaune. V كتعني le vert. D'accord? D'abord B كتعني bleu. V violet.
G عندكم هو gris و B هو le blanc. دونك هاد لا فراز كنتو نتوما قريتوها في بروميير اني واللي كتعاوننا باش نتلاقاو لي كولور لي كود ديال كل كولور. دونك نجيو هنا مثلا عندي لو فيولي مزيان كنمشي نقلب في لا فراز فين هو لو فيولي ها هو خصني نعرف شحال هو الرقم ديالو. هنا جو رابيل بان في لا نيميروطاسيون ما كنبداوش من واحد كنبداو من زيرو بمعنى لو نوار شناهي الرقم ديالو هو زيرو مارون عنده 1 روج 2 orange 3 jaune 4 vert 5 bleu 6 violet 7. Donc bien sûr هنا عندي 9 pardon 8 وعندي لو بلون هو اللي عنده 9. كنرجع دابا لدوك اللوينات اللي كاينين عندي والكود ديال كل لون مزيان. عندي لو فيولي كنقلب لو فيولي فين هو ها هو عنده رقم 7. دونك اش كندير هنا كندير ار ايغال نجي كاع حداها ار ايغال لا فالور ديال لا ريزيستانس. لو فيولي قلنا عنده رقم 7 دونك كنكتب 7. لا بروميير كولور correspond ou le chiffre de la première couleur correspond au premier chiffre à gauche ديال la résistance. نجي دابا شنو هي لا دوزيام كولور عندي لو جون غنمشي نقلب فينا هو لو جون ها هو اشنا هو الرقم ديالو 4. لا دوزيام couleur son numéro correspond au deuxième chiffre toujours à gauche. Maintenant, pour la troisième couleur, on n'écrit plus le chiffre, mais la troisième couleur correspond au nombre de zéros. Donc, on dit le rouge, le rouge, le numéro dialo, ou juge, donc on dit 2 zéros. Et donc, 7400 ohms, il y a la valeur de la résistance. Donc, هذا uniquement un petit rappel ديال داكشي اللي شفتو شحال بعدا. Sinon, l'ohmètre, qui peut mesurer la valeur de la résistance électrique ou هاد l'appareil كتكون اصلا عندنا حتى في داك الملتيمتر. دونك كنديرو كتخدم بحال الفولتمتر il est branché en dérivation. المهم هذا ان بتي رابيل داكشي شفتو العام اللي قبل ونجيو دابا لداكشي ديالنا دروكا هادشي كيولي دي بري روكي. اش خاصنا نعرفو دروكا لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نتلاقاو واحد لا غولاسيون qui relie la résistance R, le conducteur ohmique bien déterminé, l'intensité du courant I qui le traverse et la tension U au bord de le conducteur ohmique. خصني نتلاقى اشنو العلاقه اللي كتربط بيناتهم. هاد العلاقه شكون اللي برهن عليها؟ اللي برهن عليها هو لو فيزيسيان المون جورج اوم. داكشي علاش لقاو لا هاد لينونسي ديال اوم او لا لوا ديال اوم. دونك باش نتلاقاو هاد لا غولاسيون nous avons besoin ديال واحد ليتود اكسبيريمونطال اللي فيها واحد لو مونتاج اكسبيريمونطال واحد التركيب تجريبي. اش كنديروا في هاد التركيب التجريبي؟ كنحتاجو بيان سور ان جينيراتور مزيان كتعرفوا هذا جينيراتور دو طونسيون كونتينيو صافي. غنحتاجو من بعد غادي نشوفو غنحتاجو لداك لو كوندكتور اوميك ديالنا ها هو اللي عنده واحد لا ريزيستانس ار معروفه. مثلا في الدرس راه درت لكم عنده لا ريزيستانس ار ايغال 100 اوم. غنجيو من بعد اش غنديرو حنا بغينا لا غولاسيون بين ار و اي و او بمعنى غنحتاجو لاباراي اللي كتقيس لينا لانتونسيتي دو كورون الكتريك اللي هي لامبير. وبيان سور كتعرفوا بان لامبيرمتر كتعرفوا بان لامبيرمتر اللي برونشي en série نمورايا لكم بحال وغنحتاجو لاباراي كي ميزور لا طونسيون الكتريك اللي هو الفولتمتر. مزيان انا نحطو الفولتمتر. هذا التركيب التجريبي ديالنا. ولكن شنو عندنا المشكل في هذا التركيب التجريبي هو هاد الجينيراتور اللي هي لا بيل غتعطيني هي واحد لا فالور ديال لا طونسيون مثلا فيها 6 فولت. غادي يسد انا لو سيركوي وغيعطيني كلشي داكشي هو هذاك اوكي. ولكن انا ملي كندير ليتود كيخصني بليزيور فالور يعني كيخصني ديفيرون فالور ديال لا طونسيون. لهذا كنحتاج لواحد لو جينيراتور اللي هو ديما دو طونسيون كونتينيو ولكن ريغلابل. دو طونسيون كونتينيو ريغلابل. شنو هو اللون اللي كاين
في الجهه الاخرى لا داك لو اللي كاين في الجهه الاخرى هذاك ديال لا بريسيزيون نورمال قريتو في التكنولوجي ما عندكم ما ديروا به دابا حيت هذاك يا ان بتي رابيل دابا خصنا داكشي اللي عندكم هذا العام ما غاديش يقول لك حسب ليا لا ريزيستانس ديال لا فالور ديال لا ريزيستانس ديال الكوندكتور اوميك داكوغ دونك رجعوا اش قلنا هاد الجينيراتور اللي كيبان لكم فيه هاد لا فليش كيتسمى ان جينيراتور دو طونسيون كونتينو ريغلابل générateur de tension continue ولكن هاد لا طونسيون ريغلابل ما معنى ريغلابل يعني كنقدر نغيرها بغيت الجينيراتور يكون يبرودوي ليا 3 فولت غندير 3 فولت بغيت 12 فولت ندير 12 فولت بغيت 6 فولت ندير 6 فولت يعني كنقدر نتحكم في لا فالور ديال لا طونسيون الكتريك ديليفري بار لو جينيراتور صافي دونك واش كنديرو كنبداو كنغيرو لا فالور ديال لا طونسيون ديليفري بار لو جينيراتور هي U en volt داكوغ وكنبداو نشوفوا شحال هي لا طونسيون انديكي بار الفولتمتر و لانتنسيتي انديكي بار لامبيرمتر دونك اش غنديروا في هذه الحاله كنديروا واحد الجدول كنحطوا فيه لي ميزور ديالنا مثلا في الاولي فاش ما كتكونش عندي لو كورون كاع دايز يعني ما عندي سيركوي فيرمي بيان سور راه ما عندي لا فالور ديال لانتنسيتي لا فالور ديال الطونسيون لان لو كورون ما دايزش من بعد اش غادي يكون عندي مثلا عطيت 3 فولت الا عطيت 3 فولت هنا غنلقى هنا 0.03 بيان سور امبير داكوغ لا عطيت مثلا خليت الا كانت عندك لا طونسيون ديليفري بار لو جينيراتور هي 6 فولت غنلقى هنا باغ اكزومبل 0.06 فولت كانت لا طونسيون ديليفري بار لو جينيراتور هي جو سي با 7.5 فولت هلقى 0.075 امبير يعني هاد لي فالور شكون اللي قدر باش قدرت نديرهم بداك لو جينيراتور دو طونسيون ريغلابل من بعد اش كنديرو في هاد الجدول بعد ما خديت بليزيور ميزور شكون دخل الوالكر بعد ما خديت بليزيور ميزور كنجي كنحسب لو رابور ديال U sur I هنا بيان سور ما يمكنش لي نحسبها لان U sur I هنا بحال كنقول له دينوميناتور فيه زيرو ما يمكنش لو دينوميناتور ما عمر كيكون فيه زيرو توجور دائما المقام كيكون ديما كيخالف صفر دونك غنقسمو 3 على 0 يعني نحسبوا لو رابور U sur I 3 على 0.03 شحال كتعطيك غتعطيك 100 قسمتي 6 على 0.06 غتعطيك 100 قسمتي 7.5 على 0.075 غتعطيك 100 دونك اش كنلاحظوا هنا كنلاحظوا بان دائما الا شدينا او قسمناها على اي لا هذا غير اكزامبل ما يسام حيت دابا الا بدلتي لا ريزيستانس راه غتعطيك دوطخ فالور وحنا هاد لي فالور نورمالمون هادو شويه بحال قلنا حيدنا ديك ما دخلناش فيهم بزاف لا بريسيزيون حيت نورمال كيعطوك دي فالور ابروكسيماتيف ما كيمكنش حيت الفيزيك ما كتعطيكش داكشي بدقه كبيره ولكن المهم حنا nous avons pris uniquement un exemple شنو هو اللي تبلوكا دونك بني غنقارنوا هاد لي ديفيرون فالور ديال لا طونسيون على لانتنسيتي غنلقى بان هاد لا فالور ديما كتعطيني 100 ديما عطياني 100 ولا رجعت لي دوني ديالي انا كنلقى بان هذيك 100 راه هي لا فالور ديال لا ريزيستانس دونك اش كنستنتج في هذه الحاله كنستنتج بان لا طونسيون الا قسمتها على لانتنسيتي كتعطيني 100 فولت بار اوم اللي هي لا فالور ديال لا ريزيستانس اش كنقول هنا كنقول بما ان U sur I est toujours constante donc l'intensité U et la tension I qui traverse le conducteur ohmique sont directement
proportionnelle متناسبة proportionnelle. وملي كنقول directement proportionnel كنقول عندي coefficient de proportionnalité. شكون هو لو coefficient de proportionnalité المعامل ديال التناسب؟ راه هو هذا الصون اللي حسبته هنايا. دونك شكون هو لو coefficient de proportionnalité؟ هو R. من هنا proportionnel le coefficient de proportionnalité هو R. من هنا كنستنتجوا بأن R égale à U sur I. Là, nous sommes arrivés à trouver une relation qui relie la résistance R, la tension aux bornes d'un conducteur ohmique et l'intensité I qui le traverse. Est-ce que c'est clair pour cette partie? D'accord? Oui. Alors, ملي كنكتبوا U égale R égale à U في I ملي كتجيو كديروا غنهضروا عليها من بعد راه كتخرج لك U égale à R fois I من طبيعة الحال. نمشيو l'étude. Oui. نمشيو دابا l'étude كي كنقولوا l'étude graphique. شنو هو l'étude graphique؟ حنا دابا هاد الجدول راه باقي نحتاجو ليه. هاد الجدول اش فيه مجموعه من القيم ديال لا طونسيون ومجموعه من لي فالور ديال لانتونسيتي. قلبت على العلاقه بيناتهم لقيت واحد الا قسمته على الاخر ديما كتبقى ليا 100. دونك او مع اي سون بروبورسيونيل وهاد 100 راه هي لا فالور ديال لا ريزيستانس. استنتج بان او سور اي ايكال ار. دابا غنمشيو لواحد ليتود اخرى اللي هي ليتود غرافيك اولا الدراسه المبيانيه. ما معنى ليتود